خليني أسألك سؤال مهم وعاوزك تجاوبني بصراحة. انت بتنسى علشان ذاكرتك ضعيفة ولا علشان محدش علمك ازاي تثبت المعلومة؟ معظم الطلبة بيذاكروا كتير وبيتعبوا بس النتيجة في الآخر ضعيفة. ايه السبب؟ هل سألت نفسك؟ ببساطة لأنهم فاكرين إن الفهم بيؤدي إلى الحفظ، ودي أكبر خدعة في المذاكرة. كم مرة أنت ذاكرت كويس وفهمت وبعد أسبوع لقيت نفسك نسيت كل حاجة؟ السبب إن أنت بس كنت بتذاكر بطريقة ما بتثبتش المعلومة. علشان كده هنعرف إزاي المعلومة تدخل دماغك وإزاي تفضل ثابتة لحد الامتحان وحتى بعده. أول محور معانا هو ليه المعلومة بتضيع. القراءة نشاط سلبي والمخ بيحب المجهود. أي حاجة سهلة زيادة عن اللزوم المخ مش هيخزنها. المخ عضو ذكي، لو حس إنك مش محتاج المعلومة هيرميها فورا. خلينا نكون صراحة مع بعض، أغلب الطلبة بتذاكر كده: قراءة، بعد كده تكرار، بعد كده تظليل بالقلم، بعد كده إحساس وهم بالحفظ والفهم. الإحساس ده كداب لأن المخ لسه ما اشتغلش أصلا. ليه التكرار لوحده ضعيف؟ لأن التكرار بيؤدي إلى استقبال، والاسترجاع بيؤدي إلى تشغيل المخ. زي واحد بيشوف الجيم من بره وعمره ما دخل يتمرن، هل هيفيده في حاجة؟ طب انت ممكن تسألني دلوقتي ايه هو الاسترجاع الفعال؟ الاسترجاع الفعال يعني انك تطلب من دماغك المعلومة من غير ما تبص في الكتاب، حتى لو نسيت او لخبطت او غلطت. الغلط هنا نعمة لان المخ بيتقوى اثناء المحاولة مش اثناء القراءة. الاسترجاع الفعال يعني انك تحاول تطلع المعلومة من دماغك قبل ما ترجع تبص عليها، مش تفتح الكتاب وتظلل وتعيد القراءة، لكن تسأل نفسك وتجاوب وتغلط وتصلح لنفسك. هديك مثال بسيط: لو عندك دلوقتي درس، بدل ما تعيد قراءته تاني عاوزك تقفل الكتاب وتكتب من دماغك الثلاث حاجات دول. أول حاجة عنوان الدرس، تاني حاجة 3 أفكار رئيسية في الدرس، تالت حاجة مثال واحد. لو طلعت النتيجة 60% بس فده أفضل من قراءة 100%. دلوقتي هنفترض ان السؤال ده عندك في المنهج: اذكر اسباب قيام الثورة الفرنسية. حاول تفتكر في اللحظة اللي دماغك فيها بيدور، دي لحظة التعلم الحقيقي ليك. تعال بقى نشوف انواع الاسترجاع الفعال. الاسترجاع الفعال ليه 5 انواع. اول نوع هو الاسترجاع الذهني، انك تفكر وتسأل نفسك بدون كتابة، ده مناسب للمراجعة السريعة. تاني نوع الاسترجاع الشفهي، انك تشرح بصوت عالي كأنك مدرس، لو قدرت تشرح هيؤدي الفهم حقيقي. تالت نوع الاسترجاع بالأسئلة، انك تحل أسئلة قبل المراجعة مش بعدها، هو صعب بس مفعوله كويس. رابع نوع هو الاسترجاع المتقطع، انك تذاكر وحدة على مراحل متعددة وقبل ما تذاكر مرحلة جديدة تختبر نفسك في القديمة. خامس نوع الاسترجاع الكتابي، انك تكتب من دماغك وبعد كده تصحح، ودي تقريبا اقوى نوع في الانواع كلها. وحابب اقول لك على حاجة: لو حسيت ان المذاكرة بقت اصعب ودماغك بقى تعبان ده مش فشل، ده دليل انك بتتعلم صح. بعد كده ندخل على ادوات الفهم العميق. وقبل ما نتكلم عن الادوات دي عاوز اعرفك ايه هي اساليب الفهم العميق واهميتها. الفهم العميق هو اللي بيخلي الحفظ تلقائي. ليه الحفظ بدون فهم بيؤدي الفشل؟ لان المعلومة بتدخل لوحدها ومفيش روابط معاها، فاول ضغط بيؤدي معاك لنسيان، زي بالظبط رقم رن عليك وانت ما انتش حافظه هتنساه بعد مدة. لذلك الفهم العميق معناه ان المعلومة يكون لها معنى ولها مكان ولها استخدام. ادوات الفهم العميق بقى 5. أول أداة بسميها أنا قاعدة ليه قبل إيه. يعني قبل ما تحفظ اسأل نفسك ليه الدرس ده موجود وليه القانون ده اتحط. السؤال ده مفتاح الفهم. تاني نوع إعادة الصياغة، وده معناه مش إنك تلخص لكن تشرح بطريقتك وبنفس الفكرة. لو قدرت تغير الصياغة أنت كده فهمت. تالت نوع الأمثلة الشخصية، إنك تحول المعلومة لموقف أو لقصة في حياتك، المخ بيحب كده. رابع نوع الخرائط الذهنية البسيطة، هي مش فن ومش رسومات معقد لكن ده مجرد عنوان وأسهم وكلمات مفتاحية. خامس نوع هو الربط الخلفي، إنك تسأل نفسك ده مرتبط بيه قبل كده وشوف التشابه والاختلاف. وحابب أقول لك حاجة: إن الفهم بيبني المعنى والاسترجاع بيثبت المعنى، واحد من غير التاني هيؤدي إلى النسيان. وأخيرا التشاك ليست وملخص اللي قلناه النهاردة. أول حاجة: هل عرفت انت ليه بتنسى الدروس والمذاكرة؟ تاني حاجة: هل فهمت الاسترجاع الفعال عمليا؟ تالت حاجة: هل اتعلمت أدوات الفهم العميق بطريقة صح؟ رابع حاجة:
هل بقى عندك نظام تثبيت واضح هتمشي عليه من النهاردة؟ وافتكر دايما ان المذاكرة مش بعدد الساعات، المذاكرة الصح هي اللي تفضل معاك وقت الامتحان. حاول تفهم وتتدرب صح وسيب الباقي على دماغك. اشوفك في الفيديو الجاي.